السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامه. اليوم جايب لكم bot جديد، bot ترشق منه يوميا 5 K، 10 K، انت وتعبك ويا ال bot اللي هو هذا ال bot. يعني انت تقدر تجمع منه نقاط بدون لا تعب ولا حساب وهمي ولا اي شيء ولا رصيد ولا اي شيء. okay عمري، حبايب قلبي، اللي يحب يرشق من متابعين انستغرام بدون لا يتعب روحه ولا اي شيء، مجرد علق ب user خمس تعليقات، انا اختار واحد ارشق له 500 متابع. قناة العروض الرشق تحت في صندوق الوصف، كل عليك تختار العرض اللي يعجبك، وان شاء الله ما قصر وياي احد. طرق الدفع رصيد اسيا ورصيد اثير. okay عمري، يلا نبلش بال bot. شوف عمري، هاي ال bot يعني هسه راح اشرح لك عنها وحده وحده. هاي ال bot يعني واحد مرتبط باللخ. okay عمري، هسه خلينا نشرح على ال bot الاول اللي هو ال bot الرئيسي top follow. اول ما راح تيجي عليه راح احط لك هذا بقناتي بالتليجرام وايضا بقناتي، عفوا، تحت في صندوق الوصف وبقناتي بالتليجرام ايضا. okay عمري، عفوا، هاي اول ما راح تيجي عليه راح تدوس على بدء اللي هو start، راح يطلع وياك بهاي الواجهه. okay عمري، نيجي عليها خانه خانه. اول شيء على خانه التجميع. شوف عمري، هاي هنا اللي هي الهديه. هاي الهدية يومية، كل يعني 24 ساعة يدز لك 35 نقطة. okay عمري، ومن هنا استخدام الكود. هاي الطريقة الاولى. الطريقة الثانية منها استخدام الكود اللي هو تقدر يعني يوميا من هم يوميا بالقناة بال bot يرسلون يعني كود تقدر تستخدمه. اما هذا الكود اللي هو باسمي لحن، هذا الكود شوف عمري راح احط لك اياه ايضا بقناة بالتليجرام. هذا الكود تقدر تستخدمه وتحصل 20 نقطة، يسع هذا الكود لمليون شخص. okay يا عمري، والانضمام بقنوات مميزة اللي هو تنضم بقنوات يعني راح يصل لك يعني، دقيقة هسه حتى افهمك عليها وتكون الامر واضح قدامك. شوف عمري، هنا يعني تدوس على اللي هي القناة، تدوس عليها هذا المعرف، تدوس على، عفوا، المعرف، تدوس عليه هاي القناة وراح يحولك على القناة، تشترك بها وتدوس تم، راح يوصلك 10 نقاط، او تقدر تدوس تخطي وتشترك بالقنوات البقية، وهم اذا دست تم هم راح تطلع على قناة ثانية وثالثة ورابعة وتشترك بالقنوات وتجمع نقاط من خلال هاي الطريقة. تمام عمري، هاي القنوات المميزة يدز لك، عفوا، 20 نقطة، واشتراك بالقنوات اللي هي هنا تقدر تشترك بالقنوات العادية، يعني تقدر ينطيك 10 نقاط على كل اشتراك بالقناة. okay عمري، يعني تقدر تجمع منها هواي نقاط، هواي يعني حرفيا لا تعد ولا تحصى نقاط من هذا ال bot. okay عمري، رابط الدعوة اللي هي اخر طريقة تجميع. شوف عمري، هذا الرابط الدعوة راح يدز لك اياه، اي واحد يدخل على الرابط، يعني يدخل على ال bot من خلال الرابط مالتك اللي هو هذا الرابط قدامك، راح تحصل انت 60 نقطة، 60 نقطة تحصل، وهم يعني راح تصير لك بعض المكافآت. إذا دعيت مثلا 1000 شخص فما فوق راح تصير لك بعض المكافآت. okay عمري، تمام عمري، يعني راح نعطيك، يعني انت تقدر تتواصل مثلا اذا دعوت 1000 شخص راح تقدر تتواصل ويا الدعم، وان شاء الله ما يقصرون وياك وينطوك مكافأة. okay عمري، نجي على خانة اللي هي الخدمات. دقيقة هسه خلي يحمل، مو مشكلة، بس شوي النت ضعيف، مو مشكلة. شوف عمري، هنا الخدمات يعني من كل برامج التواصل الاجتماعي. شوف، متابعين تليجرام، مشاهدات story، متابعين انستغرام، مشاهدات فيديو تيك توك، اعضاء تليجرام، ايضا لايكات انستغرام. شوف عمري، اهم شيء يعني الاغلبية المتابعين هسه حاليا يريدون على الانستغرام. okay عمري، شوف عمري، لايكات انستغرام، هاي متابعين انستغرام، تعويض تلقائي 360 يوم اللي هو سنة كاملة يعوضوك، تخيل وياي. وهذا ال bot يعني جدا رخيص، مو مثل البوتات البقية شوية بها غلات، يعني البوتات القبل اللي شرحت لك عنها كانت شوية بها يعني انه هي غالية، يعني الواحد يتعب جدا حتى يحصل 100 متابع. اما هذا ال bot جدا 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 رخيص لاخر درجة. okay عمري، هسه دقيقة نروح على اللي هي الحساب. هذا يعطيك تفاصيل الحساب، وهاي قناة ال bot ايضا هم، اللي هي يعني قناة ال bot هناك يوصلون، تقدر تروح تشترك بيها، لازم ضروري تشترك بيها على المود حتى ينطوك يعني اللي هي، عفوا، اللي هي هناك تفاصيل يعني اللي تصير بال bot. okay عمري، تروح على شحن النقاط. هذا هم شوف عمري، هذا ال bot اللي شوفت لك اياه بالبداية اللي كنت حاطه راح يحولك على هذا ال bot يعني اللي قدامك، هو نفسه اللي حطيته هناك بالبداية. تمام عمري، راح تدوس ل start. اول ما تدوس ل start، طرق الدفع اثير واسيا. الاسعار، روح على الاسعار، كل 1 دولار 7000 نقطة، 2 دولار 14000، 3 دولار 21000، شوف 5 دولار 35000 نقطة، تخيل وياي. هسه راح اشوفك، وتقدر من خلال هذا الوكيل. اللي هو صاحب ال bot، تقدر تروح هم اللي هو تراسله وهو ما راح يقصر وياك، وتقدر هم من خلال الاثير، مثلا اذا دست على الاثير، والاثير والاسيا هي نفس الشيء، تمام عمري؟ يعني نفس الطريقة اللي هي تشحن بها نفس الطريقة. okay عمري، هسه خلي الاثير يستلمون تحويل وكارت. اذا تريد تدز له كارت فقط تدز له رقم الكارت، وهو راح يعني يتاكد اذا الكارت صحيح او خاطئ، وراح يحول لك اللي هي العملات حسب الكارت. مثلا ابو العشرة يحول لك 70,000 نقطة. okay عمري، والتحويل هم فقط تدز له screen تحول للرقم اللي هو هذا اللي يكون ظاهر امامك. دقيقة، هسه راح يظهر لك رقم، هذا الرقم راح تحول له، بعد ما تحول له تدز له screen بال bot اللي هو هذا ال bot، وهو راح يعني تدز له screen، بعد ما تدز له screen هو راح يتأكد انه الرصيد واصله وراح يحول لك اللي هي النقاط. والاسياسين هم نفس الموضوع. okay عمري، خلينا نرجع لل bot وارجع لكم. okay عمري، هسه خلينا نطلب متابعين قدامك واشوفك سرعة ال bot شلون اللي هو سريع، يعني جدا جدا سريع. okay عمري، نروح على مثلا، خلينا نطلب مثلا، لنفترض نطلب متابعين انستغرام حقيقي من تطبيق follower مثلا. okay عمري، شوف سعره فقط 3700 نقطة لكل ألف، يعني كل 1000 متابع يسوي 3700 نقطة. يعني إذا أنت شحنت تقدر ترشق منها 5 K، يعني حرفيا يعني لا متناهية اللي هي تقدر تطلب منها. خلينا نطلب مثلا 100 متابع، نطلب 100 متابع، مو مشكلة. هسه بس خليه يحمل، خليه يتأكد. أظن النت شوية يمي ضعيف فهيك جاي يصير. okay عمري، مو مشكلة. يقول لك ارسل الرابط. بعد ما ترسل له الرابط راح مثلا تقدر ترسل له رابط او ال user، هي هم نفس الشيء، لكن يفضل ان الرابط انا راح ارسل ال user فمو مشكلة. دقيقة، هسه راح يقول لك تم ارسال طلبك. خلينا نطلب من جديد، مو مشكلة، لان يعني شوية صارت مشكلة بالنت. خلينا نطلب من جديد، نطلب 100 متابع. يقول لك ارسل الرابط، انا راح ارسل ال user. انت يفضل ان ترسل الرابط حتى ما يصير المشكلة بطلبك. تكتب موافق، بعد ما تكتب موافق شوف سعره فقط، عفوا سعره فقط 370 نقطة، تم خصم. شوف هاي تفاصيل الطلب كاملة. okay عمري، هسه خلينا نرجع للقناة عفوا للحساب مالتي ونشوف هل بلشوا يوصلون المتابعين ولا لا. دقيقة، النت مثل ما قلت لك النت شوية ضعيف عندي. شوف عمري، لحد هسه ما وصل اي متابع. خلي احدث من جديد بس يوصلون المتابعين وارجع لكم. قدامك يا عزيزي ما طول دقيقتين اقل، يعني تقريبا دقيقتين او 3 دقائق وبلش يوصلني المتابعين. شوف سرعة المتابعين كلها بالثواني وكلها حاطين صور، يعني اللي هي ما يروحون يعني ولا ينحذفون من قبل الانستغرام. قدامك يا حبيبي شوف السرعة كلها بالثواني. okay يا عمري، اتمنى استفادت من الفيديو. لا تنسى ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. مع الف سلامة.